السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وأمراض معدية. أتشرف بوجودي معكم النهاردة إن شاء الله. موضوعنا عن علاج دم في البراز. طبعا احنا عارفين إن في أسباب معينة لوجود دم في البراز، من أهمها الجيوب القولونية والبواسير والتهاب القولون التقرحي والشرخ الشرجي والاضطراب في الأوعية الدموية القولونية. دي من ضمن الأسباب اللي بتؤدي إلى وجود دم في البراز. أيضا لو في قرحة في المعدة، ده ممكن يؤدي إلى وجود دم في البراز، ولكن البراز بيكون لونه أسود، ما بيكونش لونه أحمر. مهم جدا نعرف الأسباب دهيت علشان نبتدي نعالج كل مرض على حدة. طيب، بالنسبة لوجود جيوب قولونية، دي عادة بتبقى في السن المتقدم، وعادة بتبقى نتيجة الإمساك المزمن. طبعا الجيوب القولونية دي عبارة عن انتفاخات في القولون، طبعا بتؤدي إلى ألم في البطن وانتفاخ وغازات. والعلاج بتاعها عبارة عن مسكن زي الباراسيتامول، وبندي مضادات حيوية أقراص في الحالات البسيطة والمتوسطة، لكن في بعض الأحيان بنلجأ في الحالات الشديدة لمضادات حيوية عن طريق الوريد، وفي بعض الأحيان النادرة بنضطر نتدخل جراحيا ونعمل استئصال لهذه الجيوب القولونية. طيب، بالنسبة لحالات الشرخ الشرجي، أيضا الشرخ الشرجي في بعض الأحيان بنلاقي إن في دم في البراز وألم شديد في فتحة الشرج. وطبعا ده عبارة عن شق شرجي في الأنسجة المبطنة للشرج نتيجة خروج براز صلب أدى إلى جرح في القناة الشرجية. طيب، بالنسبة لهذه الحالة بندي ملينات وبندي مضادات حيوية أيضا، سواء كانت أقراص أو وريد حسب شدة الحالة. وفي بعض الأحيان بندي مكملات ألياف على أساس إن دي تساعد في التبرز بطريقة سليمة، زي الخضروات، زي الفواكه الطازجة. وفي نفس الوقت بنهتم جدا جدا بان احنا ندي بعض المراهم المحتوية على النيتروجليسرين، وفي بعض الأحيان بندي مركبات تحتوي على الكورتيزون لتخفيف الألم. أيضا بندي مسكنات موضعية تحتوي على الليدوكين. في بعض الأحيان أيضا بندي مراهم على أساس إن هي تحسن من التشنج بتاع الصمام الشرجي. طبعا مهم جدا ان احنا نبقى فاهمين ان الشرخ الشرجي مؤلم جدا. طيب، بالنسبة بعض الأحيان بنلاقي التهاب قولون تقرحي. طيب، ده علاجه ايه؟ التهاب القولون التقرحي ده مرض مزمن، وعادة بيحصل فيه إسهال وتعانية وألم متكرر في البطن. وطبعا ده مرض مناعي. بندي أدوية مثبطة للمناعة، في بعض الأحيان بنلجأ للكورتيزون، في بعض الأحيان بندي أمينو ساليسيلات. طبعا هذا المرض زي ما قلت مرض مناعي، مهم طبعا تشخيصه عن طريق المنظار القولوني، وفي بعض الأحيان بنعمل اختبار الكالبروتكتين في البراز. مهم جدا جدا تشخيص المرض، لأن طبعا التشخيص هو اللي بيؤدي إلى العلاج السليم. نادرا ما بنلجأ إلى الاستئصال القولوني في الحالات المتقدمة جدا. طيب، ايضا بالنسبة للبواسير، احنا عارفين ان في بواسير داخلية وفي بواسير خارجية. عادة البواسير الخارجية هي اللي بتعمل الألم، ودي بتبقى تحت الجلد عند فتحة الشرج.
أما البواسير الداخلية فلا تؤدي إلى ألم عادة. بالنسبة للعلاج بتاعها ده على حسب شدة البواسير، في الدرجة الأولى، في الدرجة الثانية، في الدرجة الثالثة، في الدرجة الرابعة. وأخصائي الجراحة هو اللي بيحدد الطريقة المناسبة للعلاج. وعادة ما بنلجأش للجراحة إلا في الحالات المتقدمة، وعادة بنلجأ إلى إن احنا ندي للمريض ملينات، بندي للمريض أدوية مسكنة زي الباراسيتامول. في بعض الأحيان بنلجأ للبروفين. في بعض الأحيان بندي مضادات حيوية. في بعض الأحيان بنلجأ لعمل كمادات على البواسير على أساس نقلل من الاحتقان بتاعها. بنعمل حمامات مية على أساس نقلل من الاحتقان بتاعها. مهم جدا جدا التشخيص السليم أيضا عشان نقدر نتحقق هل فعلا هذا المريض عنده بواسير ولا لأ. فبنعمل منظار شرجي قولوني على أساس نتبين فعلا إن دي بواسير، وإذا كانت هتحتاج جراحة ولا لأ. طيب بالنسبة أيضا لحالة الاضطراب في الأوعية الدموية أو خلل في الأوعية الدموية اللي احنا بنسميه أنجيوديسبليزيا. طبعا احنا عارفين ان الحالة دي بتبقى موجودة في بعض الأحيان في المعدة أو في بعض الأحيان في القولون، ودي بتصيب الناس كبار السن. نادرا أيضا ما بنلجأ إلى الجراحة. وده بيتحدد على حسب حالة المريض ودرجة النسف بتاعته والحالة الصحية بتاعته. فالدكتور المعالج هو اللي بيحدد هل في داعي للتدخل الجراحي في مثل هذه الحالات ولا لا. لكن الحالات معظمها بنتدخل طبيا فقط، بندي أدوية تقلل من النسف، وبندي أدوية فيتامينات تحسن من حالة المريض. طيب بالنسبة لسرطان القولون أيضا ده ممكن يؤدي إلى دم في البراز، وده طبعا لازم نكتشفه مبكرا. وده أساسا بنكتشفه بعمل دلائل أورام قولونية، وأيضا بنعمل منظار على القولون. وإذا تبين إن في سرطان، الدكتور المعالج هو اللي بيحدد هل المريض ده بيحتاج إلى جراحة ولا لأ، وهل محتاج إشعاع أو كيماوي. الدكتور المعالج هو اللي بيحدد الحالة المرضية. وطبعا احنا عارفين ان سرطان القولون او سرطان الشرج ممكن يؤدوا الى ايضا دم في البراز. طيب ايضا في بعض الناس اللي هي بتاكل مثلا حاجات فيها اكلات فيها توابل او شطة او كده، ممكن يصابوا بقرحة في المعدة. خصوصا الناس اللي بتاخد كورتيزون او بتاخد اسبرين، او في عندها افراط في شرب القهوة. والمدخنين دول معرضين ان هم يصابوا بقرحة في المعدة. لكن في هذه الحالة الدم في البراز بيبقى عبارة عن ان البراز بينزل لونه اسود، لون القار. وطبعا في الحالة دي بنعمل منظار على المعدة عشان نكتشف سبب هذا البراز الاسود. ده بيبقى دم مهضوم. والدكتور المعالج طبعا بيوقف اذا كان في نزيف ولا حاجة، بيوقف الدم عن طريق المنظار. طبعا بيدي ادوية يعني تقلل من النسف، وفي نفس الوقت بيدي مضادات حيوية. ولكن إذا كان الموضوع أصلا نتيجة جرثومة المعدة، فبنكتشفها بتحليل البراز. وإذا كانت القرحة دي نتيجة جرثومة المعدة، فالعلاج الثلاثي اللي هو المكون من الكلاريسرومايسين والأوميبرازول والتينيدازول لمدة أسبوعين ده بيقضي على جرثومة المعدة. لكن في بعض الأحيان بيحصل فشل في العلاج، وبنضطر لتكرار
العلاج. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.